ولا ازيكم يا شباب، اتمنى الجميع يكون بخير. فيديو جديد من سلسله كل يوم معلومه عن ايطاليا. السؤال بتاع النهارده او المعلومه بتاعت النهارده هي سؤال بيجيني كتير: ايمن ازاي انمي اللغه بتاعتي الايطاليه؟ انا بقالي عايش هنا كتير في ايطاليا وما بتكلمش ايطالي كويس. السبب بسيط جدا، انك مش بتشتغل مع ايطاليين. تمام. وان الناس اللي حواليك كلها بيتكلموا اللغه بتاعتك السهله اللي هي العربي، فطبيعي ان انت ما تلميش اللغه. اوكي، دي اول حاجه. وتاني حاجه انك بتتفرج على التلفزيون العربي، مش بتتفرج على التلفزيون الايطالي. اوكي، يعني حاجتين مهمين جدا بيخلوك تنمي اللغه، هي انك تشتغل مع ايطاليين، يبقى عندك اصحاب ايطاليين او حتى اجانب مش ايطاليين، بس اهم حاجه تتكلم لغه تانية غير العربي. والحاجه التانية انك تتفرج على تلفزيون ايطالي. اوكي. الحاجتين دولت هيساعدوك ان انت تقوي اللغه كويس جدا. وانا اسمي ايمن والقناه بتاعتي اسمها ايمانو فلوج. ما تنساش تتابع القناه لو عايز تعرف كل يوم معلومه عن ايطاليا.